مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم عقارات بوكنا. اليوم باذن الله غادي نعرفوكم على واحد الشقق اللي تيتواجدوا في حي كاميليه. مشاهدينا الكرام، بطبيعه الحال بشعار الشفافيه والوضوح غتعرفوا الثمن، غادي تعرفوا الشقق اللي بقاو لنا في هذه العماره هذه R+3، وكذلك غادي تعرفوا الموقع اكزاكت. اذا بلا ما نطول عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى الناس اللي اول مره تيشاهدونا انهم يدعمونا باللايكات، يدعمونا بلي كومونتير، وكذلك يتابعوا معنا ويفعلوا الجرس باش يوصلوا كل جديد العقاري في مدينه مكناس. وكذلك مشاهدينا الكرام، حنا تنسهروا باش نجيبوا لكم احسن العروض باش ترضيكم، وكذلك تلقاو فرصه مناسبه باش تقتنيوا الشقه ديالكم باحسن الظروف. اذا مشاهدينا الكرام، الشقه اليوم اللي بطبيعه الحال اللي غادي نبين لكم كذلك الشقق اللي عندنا في العماره كلها، اللي تبارك الله هذه العماره مازال في اطار الانجاز، وعندها 9 ديال الشقق فقط، كل طبق فيه 3 الشقق، وكذلك تباعوا لنا 2 ومازالين بالنسبه للشقق 7. اذا مشاهدينا الكرام، يعني الشقق غزالين، الشقق بثمن جد مناسب، مساحتها هي كذلك جد مناسبه للثمن اللي غتشوفوا معايا ب3 الغرف، فينيسيو زوينه، كوزينه كبيره، وكذلك هادشي كامل غتشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا. اذا الشقه الاولى مشاهدينا الكرام تتوفر على صالون كما تشوفوا. عندنا هنا واحد لونطري اللي فيها واحد الكولوار، وعندنا في هذا الكولوار هنايا الباب عندنا الشقه الاولى، وعندنا هنا كما تشوفوا مشاهدينا الكرام الدروج، الشقه الثانيه، وعندنا الشقه الثالثه. اذا هاد الشقق هادو مشاهدينا الكرام التواجد ديالهم في عماره R+3، كل طبق كما تشوفوا 3 ديال الشقق، كل شقه عندها مساحه مختلفه، وكل شقه باش تمتاز. عندنا هاد الشقه مثلا فيها واجهه وحده وفيها المساحه كبيره، عندنا هاد الشقه اللي على اليسر فيها 2 واجهات ومساحه شويه اصغر. اذا الثمن ابتداء من 39 مليون مشاهدينا الكرام حتى 44 مليون. الثمن ابتداء، الا قلت ابتداء راه ما تيبقاش فيها النقاش، تنقولوا ابتداء مشاهدينا الكرام، تنقولوا ان الثمن الاخير بالنسبه ما فيش المناقشه، يعني 39 اخر ثمن بالنسبه لهاد الشقق، وابتداء يعني تنهضر على الطروازيام ايطاج، وتا 44 مشاهدينا الكرام ممكن الاختيار في البريمير للدوزيام، وكذلك راه الثمن قابل للنقاش. اذا مشاهدينا الكرام الثمن عرفتوه، الموقع عرفتوه، دابا غادي نوريكم الفصاله ديال هاد الشقه اللي تتواجد في الطبق الاول، حيث الطبق الاول تيمتاز بهادو الشقق اللي فيهم فاص واحد فيهم لاكوغ. اذا على الدخله تلقى هذا الصالون هذا اللي تشوفوا مشاهدينا الكرام انه تيمتاز بمساحه تقريبا اللي فيها 5.5 على 23، شويه عريض، وكذلك كما تشوفوا هذا البانو اللي قبالته اللي فيه التلفازه ديالها. هنايا عندنا لاستراسيو ديال لاكليب، وكذلك هانتوما تشوفوا مشاهدينا الكرام هنايا كاين البانو ديال التلفازه. عندنا على يدنا اليسر اللي زوين بزاف، عندنا هادو اللي على يدنا اليسر كلهم فيهم الشراجم على برا، كما تشوفوا هذه الغرفه ديال النوم كبيره تبارك الله. غرفه النوم اللي عندنا هنايا كبيره وفيها بطبيعه الحال البلاكار كما تشوفوا، ومازال هذا الشيء في اطار الانجاز مشاهدينا الكرام، ورغم ذلك ان الجماليه ديالهم والثمن ديالهم جد المناسب، والموقع اللي تيقلب عليه جميع الناس مشاهدينا الكرام هو حي كاميليه زئات بيلير، انهم تيمتازوا بثمن زويون عليها. اللي دخل وكان انتريسي بهذا الموقع تيتقدى او تيشري في هذه الاقامه هذه او هذه العماره هذه، حيت عماره فيها هي 9 ديال الجيران فقط. اذا هنايا مشاهدينا الكرام عاوتاني تتشاهدوا معايا، عندنا هنايا غرفه بلاتينيا كلها سامبل مشاهدينا الكرام، فينيسيو زوينه بزاف، وعندنا الكوزينه اللي تبارك الله ما شاء الله كبيره كما تشاهدوا مشاهدينا الكرام، الكوزينه ما شاء الله كبيره متسعه، وفيها لافونتاج انها عندها واحد البالكون اللي تبارك الله متسع وطويل، تقريبا المساحه ديال 3 متر على متر 25. هذه المساحه هذه اللي فيها لاستراسيون هنا ديال ماكينه الصابون ديال الفران، تقريبا هذه الطوله هذه فيها 3 متر على متر 25، وعاد تتبقى لنا هنايا الدور ديال الكوزينه اللي بطبيعه الحال تكون فيها بلاكارات زوينين، ويكونوا بلاكارات اللي كما تنقولوا اما الومنيوم اما MDF. اذا هذه هي الكوزينه مشاهدينا الكرام. هنايا عندنا بيت النعاس ثالث اللي لداخل واحد الديزاين زويون فيه. قبل عندنا هنايا طواليت او دوش، عزكم الله مشاهدينا الكرام. هنايا كذلك عندنا طواليت
اللي بلديه. وهنايا عندنا غرفه كبيره. الامر اللي عجبني في هذه الغرف هادو ما فيهمش السواري مشاهدينا الكرام، يعني جوج غرف ما فيهمش السواري. عندنا غرفه وحده اللي خارجه منها السواري، ولكن ما مضرورينش. علاش؟ حيت الغرفه كبيره. المشكل ديال السواري فين تيكون؟ هي الغرفه فيها 3 على 3 وتتلقى ساريه خارجه، وتتكون الغرفه صغيره ما تتلقى ما تفرش، ما تتلقى ما تحط. ولا اله الا الله، راه المقاولين او المهندسين تيديروا ما امكن في الاجتهادات باش ايفيتيو بزاف ديال الامور، ولكن الغالب الله، يعني الضروره احكام. اذا هنا مشاهدينا الكرام هذا لاكور بالنسبه للبروميان ايطاج. نذكر مشاهدينا الكرام ان هنايا عندنا الطابق الاول والثاني والثالث. بالنسبه للطابق الاول راكم عارفين تيكون هنا واحد لاكور، لا بالنسبه للشقه اللي صغيره ولا بالنسبه للشقه اللي كبيره، حيت عندنا جوج شقق فيهم فص واحد، وعندنا كذلك شقه فيها جوج واجهات هي اللي غنوريكم مشاهدينا الكرام. عندنا هنايا هذه الشقه اللي فيها فص واحد حتى هي في صالتها، حتى هي فيها 3 الغرف كما تشاهدوا، 3 الغرف. ونوريكم هي لاكور ديالها هي هنايا. اذا عندي اختيارات كثيره مشاهدينا الكرام، فقط غادي نوريكم جوج شقق. الشقه الاولى اللي كما ذكرت الثمن بادي من 39 مليون حتى 44 مليون. وهذا امر اللي بغيتكم تفهموه مشاهدينا الكرام، ان الثمن ابتداء راه ما فيهش النقاش. 39 راه اخر ثمن ديال اخر شقه كاينه هنايا، و44 يعني الثمن قابل للنقاش مشاهدينا الكرام. وهذا المقاول راه داير الاثمنه بحال بحال، يعني بحال بحال الشقق كلهم بحال بحال. هذه اللي فيها مساحه شويه صغيره مشاهدينا الكرام، ولكن تتمتاز بلا فينيسيون زوينه، وكذلك تتمتاز بجوج واجهات هي اللي تشوفوها معايا. المساحه ديالها 76 والثمن ديالها مشاهدينا الكرام حتى هو تيبدا بالنسبه للطبق الاول 44 حتى تيوصل ل 39. اذا مشاهدينا الكرام كما تشوفوا هنايا عندنا لونطري. على اللونطري مشاهدينا الكرام تلقى واحد الصالون تبارك الله خارج منه جوج، يعني تتشاهدوا مشاهدينا الكرام الصوره واضحه، جوج شريجمات خلاص الصباغه والفينيسيون كلها مماثله. عندنا دوش الطواليت مشاهدينا الكرام، دوش الطواليت هنايا مازال يتزاد الفاسك، مازال يتزاد بزاف الامور هنايا. وعندنا هنايا مشاهدينا الكرام الا شفتوا لاحظتوا عندنا هنايا المطبخ. المطبخ حتى هو متسع تبارك الله وكبير بالنسبه لهاد الشوكه هذه، وغيكونوا فيه بوطاجي لتحت والفوق مشاهدينا الكرام. اذا هنايا غادي نمشيو للغرف. الغرف عندنا الغرفه الاولى اللي تتمتاز بواحد البالكون. هاد الغرفه هذه مشاهدينا الكرام اللي تتمتاز بواحد البالكون اللي في الغرفه الاولى، وواحد الاطلاله بانوراميك مشاهدينا الكرام. وكذلك عندنا الغرفات الثانيه كما تشوفوا دائما تلقاو في صباره بلاتينيه ممتازه. وعندنا الغرفه الثالثه. اذا هذه الغرفه هذه بطبيعه الحال فيها بلاكار، شقق ممتازه، فينيسيون ممتازه، وكذلك بلاكارات في اي بيت نعاس مشاهدينا الكرام. شكرا مشاهدينا الكرام على التتبع ديالكم، نتمنى ان يعجبكم هذا الفيديو، شرحت لكم جميع التفاصيل ديالو، الثمن، الموقع، وكذلك نتسناو المكالمات ديالكم باش الناس اللي انتريسي والناس اللي باغيين يشوفوا مباشره من ارض الواقع مرحبا بهم والف مرحبا مشاهدينا الكرام. لقيتو بشفافيه ووضوح مع قناه عقارات كونكرا.